هاي. تختلف أسماء الشوارع ببيروت بين منطقة والتانية حسب هويتها الجغرافية أو التاريخية. في شوارع حصلت على اسمها نسبة للنوع الأشجار يلي كانت موجودة فيها، مثل الصفصاف، جميزة والزيتون. وفي شوارع عرفت بأفرانة، مثل فرن الشباك وفرن الحايك. شوارع غورو، فوش، ويغان، كاترو، دوغول وألمبي حصلت على أسماء جنرالات فرنسيين بسبب الانتداب. وشارع سبيرز تسمى تيمناً بجنرال بريطاني. في شوارع أخذت أسماء من الدين، مثل شارع مارن أولى، مارمتر، مارمارون ومونو يلي بيعود للأب أمبواز مونو، شارع الإمام الشافعي وغيره. في شوارع بتعود لمطربين معروفين مثل فيروز، وديع الصافي، أم كلثوم، عبد الوهاب وأسمهان. مين قال إنه 75% من أسماء الشوارع ببيروت بتعود لسياسيين لبنانيين تنوعت مناصبهم بين رؤساء وزراء، نواب وزعماء سابقين؟ أنا قال. بشوفكم بكره.